شوية الغش، كيخليو كيتعاونوا مع الفتيات. حنايا الدراري ما عرفناش علاش، ما عرفناش، حيت واحد البنت بغات تخرج وخلاوها تنقل وجاب لها الامتحان حتى لعندها، وحنايا ما خلاونيش، انايا ما خلانيش، انا خادم والو في هاد الامتحانات. علاش؟ وانا نعرفوا علاش. ان الفتاة عندنا ماشي سهلة، يجب الحفاظ عليها. ان الفتاة حساسة جدا. الا لقيتو بنت مغربية فاقده العذريه ديالها، واش تقبلها كزوجة ولا لا؟ نشاهدوا جميع ردة الفعل ديالهم، نرجعوا نكملوا معكم. وخاصك تعرفي بعدا اول حاجة الظروف ديالها، حيت شحال من دريه دابا في هذا الوقت ديالنا حنا راه ولاو كيضحكوا عليهم الدراري، كيقولوا شي حاجة الحب ما الحب، راه ما كاين حتى حاجة. اكثر ديال الدراري راه عندهم الشهوة، هذيك الشهوة راه ماشي حب. حب دي دريه ما عارفين ديري معها شي حاجة راه ماشي حب. I love. Oh boy, where is this? Come to Denver. لا ما يمكنش ليا، لحقاش اولا ما كتكونش متخلقه من الاول، في البداية ديالها ما كيكونوش مخلقين والديها، ما يمكنش ليا نتزوج بها. ممكن، لانني ممكن شحال من حاجة نقدر الظروف ديالها وممكن نسترها. اول حاجة ممكن هي تبغيني على قبل انا درت مع هذاك حين سترتها، فهمتي؟ والله قال لك ان سترتم عبدا في الدنيا يستركم في الاخرة. بندوده. لا تكون من الدار ومن الشرف ديالها، فهمتي؟ تكون تحترم راسها هي، ماشي من ولا تختار شي وحده تكون مواتيك وتعطيك واحد السمعة زوينة تحترم بها البيئة ديالكم وتحترم بها العائلة ديالك. هو انت قلت ايه انت ولا عملت ايه انت ولا انت قلت ايه ولا عملوا لك ايه انت؟ قاعد يقول الكلام اللي احنا مش عارفين نقوله كده ولا. نقبل نتزوج ببنت واخا مسكينه فاقده البكارة، نقولوا بها الدرجة فاقده البكارة ديالها نعذرها، حيت مسكينه استسلمت الامر الواقع، ولكن ما قادرش تقاوم، تغلبت. ملي تغلبت فقدت مسكينه اللي يقدر يعيشها في العز، ولكن انا نعطف عليها وهي ما تعطفش عليا، راه انا غنرفوزيها كيما رفوزيها الاخرين. لا Love now. Create. Inspire. نتسترها. علاش ما نسترهاش؟ الا صرحتني بهذا الشيء راه نسترها عاد. Jacquees look better without him, bro. Stupid ass. بصراحة ما نقبلش، حيت ضروري انا عندي واحد امي محافظة. فهمتيني؟ امي محافظة، خصك ضروري كيبغيو الاعراض وداك الشيء، التقاليد وداك الشيء ضروري اختي. واما الا كانت شي لعيبة عاوتاني باش شي حاجة تسلك معاها، ما نكذبش عليك، الا كانت تسرها وصافي، هادشي اللي كاين. راه نهار نبرقق امك. انا ماشي غادي نحتقر العرب او شي حاجة، او بنادم غيشوف فيا شوفه خايبة، او غنقول تبا للناس اللي كتشوف كتاخذ الشرف ديال المراة ببكاره. راه كيف ما الراجل كيمشي انه يفسد مع امراة وكيدير وكيغلط، راه حتى المراة يمكن ليها تغلط. كيف ما حتى حنا عندنا حياة جديدة، حتى هي عندها حياة جديدة. علاش ديما كنبقاو نشوفوا في المراة ديك الشوفه الخايبة؟ علاش؟ علاش؟ وانا نعرفوا علاش. علاش؟ لان الحب خلق الذكر والانثى.